السلام عليكم. الحلقة الخامسة من سلسلة مصادر مجانية لتحميل ملحقات التصميم. موضوع حلقتنا لليوم المواقع المجانية لتحميل الملفات والمؤثرات الصوتية. خلونا ننتقل للمواقع. الموقع الأول أو القناة الأولى يوتيوب أوديو لايبراري. مكتبة اليوتيوب للملفات الصوتية المجانية من حقوق الطبع والنشر اللي فيك تحملهم وتستخدمهم بشكل مجاني. أما الموقع الثاني أو القناة الثانية نوع كوبي رايت ساوند أو باختصار NCS، من أضخم القنوات اللي بتنشر ملفات صوتية مجانية فيك تنزلهم وتستخدمهم بدون أي حقوق وبشكل مجاني. أما الموقع الثالث بوند 5 يعد الموقع الأكبر لتحميل ملفات الصوت والفيديو للاستخدام الاحترافي، بعضها غير مجاني والبعض الآخر مجاني للتحميل والاستخدام. الموقع الرابع بين ساوند، يحتوي الموقع على العديد من المؤثرات الصوتية المجانية للتحميل والاستخدام. لهون نكون خلصنا من الحلقة، نلتقي في حلقات قادمة والسلام عليكم.